من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. سبحان الله ما شاء الله. احسن يا شيخ يا شيخ. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله. سبحان الله. سبحان الله سبحان الله. سبحان الله سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. احسن يا شيخ يا شيخ. ومقصرين لا تخافون. سبحان الله سبحان الله. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. سبحان الله. صدق الله العظيم.